وداعا للخنفرة في الفراخ، وداعا للرشحان، وداعا للعطس. ومن النهاردة مفيش خنفرة في الفراخ، ولا فيش عطس، ولا فيش رسم، ولا فيش أي أعراض للبرد نهائيا. يا ريت تسمع الفيديو للآخر. تعال معايا نقول لك على شوية معلومات مهمة جدا عن الخنفرة، على أساس ما تشوفهاش تاني في طيورك أو فراخك. المعلومة الأولى، زي ما انتوا شايفين التدفئة، المكان يكون دافي جدا جدا جدا. اديكم شايفين، بص مكان كده واسع شوية، بس حاطين فيه لمبتين، لمبة من ناحية ولمبة من ناحية، واللمبة 200 واط، ومقربينهم على الطيور خالص بحيث الفرخ يبقوا دافيان وكأن مفيش أي حاجة. لو الفرخ ده بردان هيكون كامشين في بعضيهم ولاحمين في بعض، وتلاقي كل كتكوتين 3 في بعضيهم، لكن دول متفردين وتمشوا، يبقى كده الجو دافي عندهم، مفيش أي مشاكل، مفيش أي برد. والبرد داخل علينا، وياريت نعمل احتياطاتنا من دلوقتي، ونجهز الأماكن، ونجهز اللمض، ونجهز الدفايات، ونجهز كل حاجة تدفي المكان للطيور. دي أول حاجة التدفئة. ماشي. تاني حاجة جفاف الأرضية، أو الفرش بتاع الأرضية، والأرضية تبقى ناشفة. افهم يعني، اللي يفهمها بالطريقة اللي يفهمها. يعني الأرض لازم تكون ناشفة، مش تيجي تحتيهم مليان مية ومهبط وطين وقرف، ويبقى برد من فوق وبرد من تحت، والكتكوت يتدمر خالص، والأجهزة التنفسية بتاعته تضيع. وفي الآخر يقول للدكتور الحقني يا دكتور، ده الفراخ هتعطس، الفراخ هتشخر، الفراخ هتشخر وهي نايمة، الفراخ هتعمل هسك بسك. يعني المكان يبقى دافي، والمكان يبقى تحتهم ناشف، والمكان يبقى فيه تهوية كويسة، على أساس ما يبقاش عندهم تنفسيات. لكن الأرضية اللي هي مبلولة دي هتجيب الإسهالات زي الصاروخ. لكن لو الأرضية ناشفة وعندك المكان دافي، يبقى تأكد 200% إن فراخك هتكمل الشتاء 100 من غير أمراض، ولا من غير أعراض شمخرة ولا رشح ولا أي حاجة خالص تتخيلها. تالت حاجة وهو المهم والمفيد، الوقاية من البرد، الوقاية من أعراض البرد، الوقاية من أمراض البرد. إيه الوقاية دي؟ في ناس ماشية على الخل والليمون والبصل والثوم، دي حاجة كويسة مفيدة يعني. وفي ناس ماشية على دواء بشري، وفي ناس ماشية على دواء بيطري، كل واحد ليه طريقته. احنا مش هنحدد طريقة واحدة عشان ما تبقاش لازمة على حد، عشان في ناس ما عندهاش الإمكانية إن هي تنفذ الطريقة اللي أنت بتقول عليها. في ناس متاحة طريقة واحدة بس، في ناس متاحة طريقة اللي هو بصل والثوم والليمون، والحاجات اللي هي بتمنع أدوار البرد دي كويسة خالص كوقاية، مش علاج للمرض، كوقاية. يعني ايه كوقاية؟ تحطها قبل أي مرض، تحطها كتحصين من المرض. لكن لو جالهم مرض الشنخر، ولا جالهم مرض الانفلونزا او العطس والرشح ده، يبقى لازم يتدخل الطبيب البيطري بالعلاج بتاعه، علاج البيطري. او انت عارف علاج بشري كويس هيأدي الغرض ويعالج، هات وحط. يعني كل حاجة وليها حاجة. ماشي. تاني حاجة، تالت حاجة أو رابع حاجة، الاهتمام بالطيور نفسها. انت ما تحطش الأكل وتحط المية وتنك ماشي تطير على طول، لا، تتأنى شوية، خليك مع الطيور شوية. يا أخي كأنك قاعد مع حد، يعني 10 دقايق بس، حط لهم الأكل والشرب لغاية ما يخلصوا. ده هم كلهم ربع ساعة، 10 دقايق، تلت ساعة يخلصوا أكل وشرب. الكتكوت لو كل 10 دقايق وشرب 10 دقايق، كده تلت ساعة. يقعد يشرب ويروح على الأكل ويروح على المية، كده تلت ساعة، مش هياخد من وقتك حاجة. أنا غرضي من المعلومة دي إن أنت لو شفت كتكوت ما بياكلش، يبقى في حاجة. شفت كتكوت ما بيروحش عند المية وكان عطشان، حطيت مية وما راحش عند المية، يبقى في حاجة. كتكوت ما شربش، كتكوت ما كلش، يبقى في حاجة. يبقى تمسك الكتكوت ده
تفحص انت، تبص في مناخيرها، تبص في عينيها، عينيها تلمع وسليمة وناشفة تمام، مناخيرها ناشفة مفيهاش رشحان تمام. تحط لا مؤاخذة جنب ودانك قريب من ودانك، لو في حاجة شنخرة في صدر ولا حاجة يبقى ايه ده مش تمام. صدره كويس ونفس هيروح ويجي كويس يبقى تمام. يبقى ده ممكن يكون شبعان، ممكن يكون مكسل، ممكن يكون يعني بردان شوية عاوز يتحرك عشان البرد. لكن المتابعة مهمة. لقيت العين مش ناشفة ومدمعة ومرغرغة وفيها رغوة، تأكد 200% إن دي بداير أو بشاير أنفلونزا أو شنخرة. يبقى أنت تطلع على الدكتور البيطري كده على طول، كده على الدكتور البيطري توريه الحالة، تقول له بص ده يرشح من مناخيره وعينيه مرغرة، يبقى في أي حاجة للتنفسيات اديها له. لقيتها كمشان ومناخيرها ناشفة وعينيها ناشفة، تبص لمؤاخذة من ورا ماشي فتحة البراز بتاعته، لو لقيت الريش حواليها ناشف وكويس يبقى الكتكوت ده ولد حلال وما يتعبكش وما يردش عندك هذا. لقيت الريش فيه أي حاجة أو ملبك أو فيه براز ماهي يبقى ده فيه إسهالات، يبقى تطلع على الدكتور البيطري برضه وتقول له ده عدلنا الإسهالات دي عشان إحنا مش ناقصين جرف وتعب من الفراخ. كفاية العلف الغالي وكفاية المجهود وكفاية إن احنا واقفين 10 دقايق ولا تلت ساعة لغاية ما نشوفهم هياكلوا ولا ما ياكلوش، هيشربوا ولا ما يشربوش. يبقى احنا رابع حاجة الاهتمام بالطيور والفحص اليومي، الفحص اليومي، عشان لو انت الحتة من أول يوم العرض ده ما هيبقى عرض وهياخد فترته وهيمشي. لكن لو احنا ما تبعناش وسيبناه يوم واثنين وثلاثة العرض ده يتحول إلى مرض. المرض ده انتوا عارفين يعني ما نقولكش 60% 70% ممكن يتعالج، لكن احنا ممكن نعمل تحصين بالأدوية البشرية زي اللي انت هتشوفوها دلوقتي قبل المرض او قبل العرض خالص، وهو الكتكوت سليم مفهوش اي حاجة. بص ادي دواء من الدويان بتاعة الشتاء وموسع الشعب الهوائية ومزيل البلغم وما يخليش الكتكوت يشنخر ولا يخنفر ولا اي حاجة. الدواء ده ميكوفيلين بشري، ميكوفيلين بشري ماشي. هتجيبه قبل العرض وقبل المرض. يعني ايه قبل العرض والمرض؟ يعني والكتكوت هو سليم مفيهوش اي مشاكل، مفيهوش اي مشكلة خالص، ده ياخده كتحصين حتى يرفع المناعة بتاعته. لو جه شوية برد جو شوية عطسة جو شوية مش عارف ايه، ممكن ايه مناعته تقوى مع المقاوم ده او المضاد ده ما تجيلهوش. حتى لو جات ما تحسش بيها، تيجي وتمشي خفيف خفيف عشان انت من الاول عامل تحصينك وعامل حذرك وواخد بالك منها من الطيور. وتحط الدواء ده على ايه المية. استعمالها ازاي؟ في بعض الادوية يقول لك مثلا صند على لتر مية، ده وقائي، الطيور ما فيهاش حاجة ما فيهاش مرض. يبقى نعمل ايه؟ يبقى ناخد السنت على لتر مية. الغطا ده يطلع 5 سنت بالظبط، غطا الجزازة نفسها يطلع 5 سنت بالظبط. والزجاية اللي عندنا تطلع 4 لتر مية. يبقى كويس خالص كده، يبقى سنت وربع كويس خالص خالص. يبقى تملى الغطا وتكبه في الزجاية وتملى الزجاية كويس وتقلبها تقلبها تقلبها لغاية ما الدواء يقلب معاك يبقى زي المية وتحطه. وبس أهم حاجة قبل ما تحط الدواء وقبل ما تعمل ده كله يكون الطيور عطشانة وجعانة، عطشانة وجعانة. عارف لو شبعانة وأكلة وجزرتها مليانة ممكن مرضاش يشرب، عشان جوزها مليانة يشرب يحط فين المية. يعني يكون الكتكوت جعان وعطشان، وأهم حاجة العطش. بص الزجاجات مفيهاش مية والأكلات مفيهاش مية عشان تحط المية والأكل ينزل عليهم إيه. في ناس تحب تحط الخلطات في الأكل عشان الأدوية دي كإيه مضاد حيوي مثلا زي ما انتوا شايفين كده. بص بالتقدير ان انا ايه مع الفترة والخبرة عارف ايه. ادي كده يطلع غطا اللي كبيتها، تملى الزجاية دي وتقلبها مية وتحط
وتحط العلاج قدام الكتاكيت بحيث يشربوا كلهم. وانت واقف عاد بقى معلومة تاني دي، وانت واقف يبقى معاك سرنجة او 2 او 3 5 سنتي، وتبص على الكتاكيت اللي شربت كلها، والكتاكيت اللي ما شربتش تصبر عليها دقيقتين 3 ما راحتش من المية وشربت، يبقى انت كده تسحب بالسرنجة تملى السرنجة 5 سنتي، وتمسك الكتكوت اللي ما شربش من المية اللي فيها دوا دي، وتروح زقيه إجباري 5 سنتي، تديه 5 سنتي، تلاقي الجزر تمخية شوية، تروح أعطيه 5 سنتي تاني لغاية ما الجزر تبقى كويسة كده، تضمن إن الدواء دخل الجزلة والطيور شربت الدواء كله، عشان ما تتعبش انت، عشان ما تتأخرش عن التطعيم أو التحصين، يبقى كله محصن زي بعضيه، مفيش واحد مناعته ضعيفة ينقل المرض. أول ما يجي المرض يجي فيه هو، وبعد كده ايه ينقل لأصحابه، هوب هوب هوب، واحد ورا التاني واحد ورا التاني، هوب تلاقي كله اتعدى منه. يعني أنا قصدي إن أنت كله يبقى محصن، مفيش كتكوت ما بيحبش يشرب، مفيش كتكوت ما بيحبش ياكل. لازم الأكل الإجباري ده لسه يعني محدش وصل، بس السرنجة حلوة، السرنجة مليانة مية، فيها دواء، فيها فيتامينات، اللي انت عايزه هتلاقيه. ويا ريت اللي استفاد من المعلومات دي واستفاد من النصايح دي يعمل اشتراك في القناة، ولايك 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 ولايك، عشان يوصل المعلومات دي توصل للناس كلها، واعجاب، وفعل زر الجرس عشان كل فيديو جديد ينزل ان شاء الله يوصلك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب بارك لنا وبارك للناس كلها أجمعين.